Repos. قلت لكم repos. ملي كنفيق الصباح كنفطر، ومن بعد كنجي ناخذ الجريدة نقرا، لأن الإنسان ضروري خصو يقرا الجريدة الصباح باش يكون طالع على أحوال الطقس، أحوال الاقتصاد، أحوال الرياضة، ديال الأدب، الثقافة، كل شيء. الجريدة ضرورية للإنسان. بعد كنغسل وجهي، كنغوت على بنت اختي اللي جالسة معايا، هي اللي مقابلاني، كتغسل لي وجهي وتغسل لي راسي ومقابلاني. لا، انا ما كنقدرش نوض لافابو نغسل. بعض المرات كنغوت هذا، كنقول لها خرجيني نشوف غير الشجر، نشوف بنادم، نشوف البشر كي داير، واش باقي هو هو ولا لا، واش تغير، ونشوف الطيور، نشوف الطبيعة مرة مرة. الرجل هي اللي المشي ما كاينش، ما كنمشي، ما نقدرش نمشي، ما نمشيش. أنا جالس في الناموسية دابا 5 شهور، 5 شهور وانا ناعس بحال حي وميت، كنوضش، لصقت على السرير، ما كاين باس، ما كاين باس. كنقاوم المرض بالصبر، صابر لي الداء جا من عند الله تبارك وتعالى، الإنسان ما يقول. ثم إلا ما صبرت كاع شنو خصني نعمل؟ المهم أنا كنقاومو بالدواء وما اللي عطا الله، والشافي والعافية هو الله تبارك وتعالى. درت 2 عمليات. العملية الأولى درتها بالحادثة ديال السيارة، أنا عندي الحديد دابا في رجلي، الرجل اليسرى. العملية الثانية نفس الرجل اليسرى، مرض السكر. مرض السكر كان عندي وما كنتش عارفو، كنت قاعد على الحلويات هاك بالك والشباكية ميفاي هاك بالك هاك بالك، والخزان عمر هو يوصل لي للرجل. دار لي واحد 2 حبات كبار، عيا جا الطبيب كيعمل لهم الدواء فاطمة، ويمشي ويجي عاوتاني يدير الدواء. واحد الوقت قال لي خلفي ما بقاش ينفع في هاد الحبة الدواء، خاصها تحيد تكرر، إلا بقات راه غتطلع لك حتى الفوق والرجل مشات تقطع. إذن خصني ندير عملية. درت عملية في مستشفى في عين السبع. حقيقة المدير ديال هذاك المستشفى الله يجازيه بخير، استقبلني واحد الاستقبال مزيان وتهلا فيا مسكين، وداروا لي العملية في رجليا. غادي نبرا إن شاء الله، نبرا. وإلا بريت أنا أمنية عندي إلا بريت هي نقلب على شي فرقة ديال الكرة نشارك فيها، على الأقل نفرج الناس سواء في التمثيل وحتى في الكرة. أبوها أنا راه في الكرة، أنا راه كندي ونجيب ونخلي الواحد واقف. أنا راه نقول كيشوفني من البعد كيخوي خليني ندخل أنا والكرة في الشبكة. وكان كنرحم ليه والديه، كنقول له شكرا. أنا دابا درناها ضحك، ولكن بالمعقول يا سي مراد، أقسم لك بالله أنني كنت كبيري، كنت كنلعب الكرة مزيان، كنت في الفرقة ديال الممثلين، كنا دايرين فرقة ديال الكرة. وكان عقل واحد النهار العربي الزاولي الله يرحمه اللي كان في مسرح الحي عنده فرقة ديال الطاس، قال لي واحد النهار تلاقى معايا قال لي فلسطيني يا وليدي الخلفي، كنت نبيع ونشري فيك، عاد اكتشفتك بأنك كويري. كيجي بعض الممثلين صحابي أصدقائي يجيو يشوفوا لي ويونسوا لي، يجلسوا معايا واحد 3 سوايع 4 سوايع يفوجوا عليا، ومن بعد كيمشيو. ملي تنجي من بريطانيا وبالضبط من اسكتلندا للدار البيضاء، اول حاجة المفتاح ديال الدار البيضاء راه هي الزيارة ديال سي محمد خلفي، عاد يمكن ليا نسيركيلي. كنعقل على نور الدين بكر في 1975، كنت كنوجد واحد المسلسل لرمضان اسمه كل واحد وحرفته. جا عندي قال لي بغيت نمثل معاك يا شيخ خلفي، قلت له مرحبا. كيضحكني، كان كيضحكني حتى كتجيب لي الضحكة. كنت تألمت، قلت مسكين كيفاش هو باقي في العمر ديال الستينات، باقي كاع ما وصل لينا حنا. ومشى وطلع مسكين اللي فقد البصر ديالو، ولكن كان جا عندي مسكين شافني، كان جا عندي هو مراد العشابي وجاو داروا معاه استجواب. كان هو طلع مسكين داكشي اللي هضر وداكشي اللي مسكين اللي اعترف بأنني أنا اللي كنت سبابه تا ولا ممثل، وقلت له حتى أنا اعترفت به كواحد من الممثلين الكبار. فين تلقى بحال مطار، لا في شخصيته ولا في صوته ولا في أخلاقه ولا في كل شيء. الله يصبره مسكين. وطار رجل مثقف، رجل له أخلاق، تخلق على المطار. أنا معجب به بزاف كممثل، الله يصبره، الله يكون به. فاطمة شيء عظيمة، عظيمة في أدوارها. يا سلام. ماشي ممثلين آخرين ما بغيتش نذكر أسمائهم لأنهم نكارين الخير. كيكون عندهم شي لقاء صحفي ولا شي جواب ما كيعترفوش، ومادام ما كيعترفوش فأنا أنت ما كنعترفش بهم. راني بلغت من الكبار عتيا، راني خلاص، راني كبرت، راه تبارك الله نقدر نقول لك كاع السن ديالي تتعجب، راه وصلت ل 86 عام عمري. مؤمن أن الموت سيأتي يوم من الأيام، سواء الآن سواء غدا سواء الشهر سواء العام الجاي، ذلك علم عند الله. أينما كنتم يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. أن الموت الله تبارك وتعالى خلق الموت قبل من الحياة، خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. هذا قرآن كريم. الأنبياء اللي دازوا كلهم ماتوا كلهم، شكون أنا باش نخاف من الموت؟ وشنو يفيدني نبقى عايش؟ علاش؟ أنا ملي كنحط راسي على الوسادة ديما كنقول الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد اللهم لك الشكر، كنبقى نقولها حتى كيديني النعاس. نقول لي الخفي تبارك الله عليك، ملي وصلتي لهاد الدرجة أنك طاهر ومؤمن وتخاف الله، والله الحمد لله، ربما الله يطول في عمرك ديالك. التدخين عندي مع قصة باش قطعته. أنا كنت كنقول بعض الناس اللي كيقطعوا الكارو كيف داروا تقطعوه، أنا ما يمكنليش نقطعوه لأنه كنت كنستعين به في الإخراج وفي التأليف. ملي غادي نكتب شي مسرحية ولا مسلسل الكارو ديما في يدي، وفي الإخراج نفس الشكل الكارو ديما في يدي. كنكمي 3 باكيات في النهار. جا واحد الوقت كنت واحد المخيم، دار بوحدها. عندي كرفان في الهواء الطلق، وناصب الجميلة ديال الجميلة تقادى ليا الكارو. طلعت الساكة، حيدت، طلعت، حيدت، طفيت البوطة، طلعت للساكة، شريت واحد ال paquet الكارو، حليتها، جبت منها كارو، شعلته، درت النظرة الأولى، الثانية، وهي تضرني. ملي ضرتني قلت الله يعفو عليا من هذا الزمر، وأنا نلوحو وعفت عليه. دخلت للكبارو، شعلت ثانية البوطة الجميلة، حليت، ندوق ندوق ندوق، لقيت خصني شوية د الملحة. حطيت الغطا، مشيت نجيب الملحة ورتيلة الشجرة فوق من هبطت من الشجرة، طاحت ليا في الجميلة، ما شفتهاش. درت الملحة، حركت حركت هذا المرقة وكذا، والرتيلة حتى هي حركتها معاهم. ملي ساليت حطيت في الطبسيل، جلست كناكل، كليت كليت كليت، ساليت، بغيت نوض باش نهز الطبسيل ولا نهز، شديت في كرشي، الامعاء كتقطع، كنحس بالماس السم العملية في كرشي. طلعت للكرفان كنغوت واك واك، ما كاين اللي يرحمني، ما كاين لا مغيث ولا اللي عتقك. كنغوت وكنشهد، شهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. كنتقلب يمين وشمال وكنشرب في الماء، كنشرب في الماء وكنغوت، والامعاء كتقطع والسم كيلعب، وانا قلت لك كنتعذب كنتعذب كنتعذب. تطلع النهار، تطلع الفجر، شي شوية خفيت بحال شوية مشيت، سمعت شي ناس كيغوتو عليا، هبط نط درت المنطقة عليا وغوت واحد الضعف ضعيف، ضعفت في ساعة، ضعفني داك السم. حليت، دخلوا، اي مالك الخلفي؟ قلت ما عرفتش مالي، عرفت شنو وقع ليا. قال لي شنو؟ كما كليتي شي حاجة؟ كما ملي كليت قال لي واحد فيهم قال لي صافي صافي صافي، شي حاجة مسمومة هادي طاحت لك بالكاميرا. شو جابوا لي؟ vitamine C، وجابوا لي شوية ديال التفاح والبنان كذا، وبديت كيقوتوني كناكل كناكل. النهار الأول، النهار الثاني، النهار الثالث، الكارو ما بقيتش ديتها فيه، بقيتش ديتها فيه، ما عرفتوش واش كاين ولا ما كاين. كناكل تا وليت العافية، وليت شوية لاباس. عاد انتبهت للكارو بقى ال paquet صحيحة، هزيتها ومشيت للطواليت فركتها، قلت الله الله تبارك وتعالى تقبل مني دعاء ولا اللوحة. إلى يومنا هذا دابا 26 عام باش قدرت الكارو، قطعت كل شيء. أنا كنتأسف لواحد القضية في الانترنت، بعض المرات كنشوف لك مسلسل لاله فاطمة وذاك المسلسل ديال عرس البنات. لاله فاطمة كيزوجوها ما فيهاش التصويرة ديالي معاهم. كنتذكر واحد النهار كنت غادي تلاقيت مع الأستاذ طيب صديقي، عرفتي اش قال لي؟ الله يرحمه مسكين، قال لي شتي هذيك لاله فاطمة؟ قلت له نعم الطيب. قال لي انا ما فيها غير انت، الله يرحمه. وانا هذه كنقول لهم هذه شهادة من الطيب صديقي، ها اللي ما كدير تصويرتي في لاله فاطمة. لا تبخسوا الناس اشياءهم. كلمة واحدة غنقولها، كنت كنقولها في لاله فاطمة وكانوا الناس معجبين بها، وغنقولها لهاد الناس: روبو. قلت لكم روبو.